السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة السبائك باستخدام إبرتين. هنستخدم إبرة رقم 3.5 ملم وإبرة رقم 4 مع خيط صوف متوسط السمك، وبنستخدم مجموعة من الألوان وممكن تشغليها بلون واحد. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هبتدي أشتغل بالإبرة رقم 4. نعمل سطر التأسيس. غرزتنا بتكون سلاسل البداية الخاصة بيها من مضاعفات رقم 2، وفي النهاية بزود سلسلة واحدة بس. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء. هدخل بالإبرة داخل الحلقة، هلف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية طبعا عشان نكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله هلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 كده 2 2 1 2 1 2 1 2 وهكذا. طبعا بقعد اعمل او افضل اعمل مضاعفات رقم 2، وفي النهاية خالص بزود سلسلة واحدة. هكمل وارجع لكم. كده خلاص عملت مضاعفات رقم 2 اللي انا محتاجاها. في النهاية بزود سلسلة، وكمان هنزود سلسلة عشان ارتفاع غرزة الحشو، لان انا بستخدم غرزة الحشو في اول سطر، لكن السلسلة اللي احنا زودناها في الاول دي كانت باقي العدد بتاعنا اللي هنشتغل عليه. اما السلسلة اللي زودتها تاني مرة فكانت ارتفاعي لغرزة الحشو للسطر الاول. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بسيب بقى غرزة الارتفاع وبروح لتاني سلسلة، بدخل في الحلقة الخلفية من السلسلة، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم تاني. بكرر معايا على الابره حلقه، بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب من السلسله، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. وعلى مدى طبعا شغل السطر بتاعي كله بشتغل فوق كل سلسله غرزه حشو واحده زي ما احنا شايفين لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند. وفي نهايه السطر بنكمل اخر غرزه مع بعض ونبتدي نغير اللون. بدخل بالابره بتاعتي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره حلقتين، هجيب اللون الجديد واقفل عقده بدايه واسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندنا على الابرة. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهلف شغلي الناحية التانية. هجيب بقى الابرة التانية بالشكل ده. السن بتاعها بيكون لتحت وطبعا القاعدة بتاعت الابرة بتكون لفوق كده. بحط الابرتين جنب بعض، بس بخلي دي اقل في الارتفاع شوية، بخلي السن بتاع اللون الاخضر اللي بشتغل بيه يكون حر مش متقيد بالابرة التانية. هنجيب شريط لاصق وهبتدي اضم الابرتين مع بعض بالشكل ده. نقدر نشتغل بنفس الطريقة باستخدام ابرتين، نشتغل غرزة الدودة وغرزة الموز اللي شرحناهم مع بعض قبل كده، لاني هتسهل عليكم جدا سحب الحلقات من الابرتين مع بعض. هاجي بقى دلوقتي بعد ما طبعا انا ضفت الابرة التانية، برفع الحلقة بتاعتي دي وبلف الشغل كده، وبدخل الابرة كمان اللي تحت اللي كانت عندي فوق بخليها تحت، بدخل بس بيها كده، وبعد كده ارجع تاني بخلي الابرة بتاعتي اللون الجديد لفوق. هنيجي على الابرتين وابتدي الف الحلقات اللي انا عاوزاها، يعني ممكن 6 8 10 12 14 16 اي عدد من اللفات اللي انت حابه طبعا الغرزه بتاعتك تكون منتفخه بيها. هلف مع بعض 6. بسم الله كده 1 2 3، وعلى الابرتين 4 5 6. كده لفينا على الابرتين 6 مرات. هاجي بالابره اللي باللون الاخضر بس، هدخل بيها تحت حرف الفي للغرزه اللي بشتغلها، وارجع الف الخيط عليها واسحبه تاني من تحت الغرزة بالشكل ده. زي ما احنا شايفين طلعت معايا الحلقة، بشدها كويس جدا زي ما احنا شايفين، بس طبعا مش بضايقها يعني قوي، وابتدي اسحبها من الحلقات اللي عندي كلها على الابرة بالشكل ده، واطلع بالغرزة بتاعتي طول اللي انا محتاجاه زي ما احنا شايفين. وبعد كده هلف الخيط واخرج من الحلقة. زي ما احنا شايفين خلصت غرزتنا بالطريقة دي بدون ما الخيط يكلكع معايا ولا تتشد حلقة والحلقة التانية لأ، او يتبرم على الابرة ويضايقني. هرجع تاني اسحب لفوق، ادخل بقى الابرتين مع بعض وما ننساش الخطوة دي، وابتدي اعدل شغلي تاني والف 1 2 3 4 5 6، وزي ما اتفقنا مع بعض عدد اللفات اللي محتاجاها اللي فيها زي ما انت عاوزه. هاجي بالابره طبعا بشتغل بيها اللون الاخضر بس، بدخل تحت الغرزه زي ما احنا شايفين، والف الخيط على الابره الخضراء بردك واسحبه تاني من تحت الغرزه.
الحلقة اللي طلعت لي ببتدي بقى دلوقتي اهو زي ما احنا شايفين بنخليها في طولها ده، واسحبها من تحت الحلقات كلها، وبظبط طول الغرزة زي ما انا عاوزة. هرجع باللون الاخضر بردك، الابرة باللون الاخضر، الف الخيط واسحبه من الحلقة اللي عندي على الابرة زي ما احنا شايفين، في منتهى البساطة والسهولة. هنرجع نسحب الحلقة دي وما ننساش الخطوة دي، وادخل الابرة التانية كمان معايا والف تاني كده، والف على الابرة بقى 1 2 3 4 5 6. بالابرة اللي باللون الاخضر اللي بشتغل بيها من تحت هدخل بيها هي بس داخل الغرزة اهو شايفين، والف الخيط عليها واسحبه تاني من الغرزة. الحلقة اللي طلعت معانا بلف طبعا باخدها واسحبها من كل الحلقات بدون طبعا اي عصلجة معايا، وارجع الحلقة اللي على الابرة الف الخيط واخرج منها. قبل ما ابتدي الف الخيط على الابرتين بسحب حلقتي كده واروح مدخلة الابرة التانية كمان معايا بالشكل ده، وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة بكل بساطة بكل سهولة. هكمل وارجع. في نهاية السطر بتاعنا بنشتغل عمود بلفة واحدة، وطبعا بشتغله بالابرة اللي باللون الاخضر، بلف الخيط عليها كده، بدخل فراغي تاني، معلش بنلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي الاخير الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين هسيب اللون الازرق وهسحب تاني اللون الجراي، وبنسحبه معانا في ظهر الشغل واحنا شغالين، او بتقص الخيط وتبتدي توصليه تاني. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وفوق الغرزة الاولى بشتغل غرزة حشو، بشتغل باللون الاخضر بس يا بنات دلوقتي، وبروح فوق غرزة البالون، كل غرزة بالون بشغل فيها غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده، لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. بكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بدخل في تالت سلسلة ارتفاع، اسحب الخيط واخرج، هسيب بقى اللون الرمادي وابتدي اسحب لون جديد برضك كل ده بالابرة اللي باللون الاخضر. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي، هرتفع 1 2 3، هلف شغلي الناحية التانية. الخيط الرمادي بنسحبه ازاي؟ بجيبه معايا في ظهر حرف الفي بالشكل ده، بس ما حبيتش ان انا اسحبه معاكم في السطر اللي فات عشان خاطر ما تتلخبطوش معايا. وهجيب معايا كمان طرف الخيط اللي احنا بنضيفه الجديد، بسحب الحلقة بتاعتي كده وابتدي ادخل الابرة التانية والف بالشكل ده تاني، الف بقى 1 2 3 4 5 6، وهندخل في الغرزة. طبعا الاولى احنا اشتغلنا فوقيها 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة، والاخيرة بردك عمود. هدخل تحت حرف الفي للغرزة بتاعتي، وباخد معايا كمان طرفين الخيط اللي بخفيهم، بدخل بالابرة الخضراء بس، الف الخيط على الابرة الخضراء واسحب واخرج. الحلقة اللي طلعت لي بسحبها من الحلقات كلها الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده، وبلف الخيط من الابرة الخضراء بردك وبسحب بالشكل ده. بعد ما خلصت غرزتي برفع تاني وارجع ادخل الابرة اللي باللون الذهبي واضم بالشكل ده، والف 1 2 3 4 5 6. بالابرة اللي باللون الاخضر هدخل الفراغ اللي هشتغل فيه، وبخلي معايا كمان اطراف الخيوط كلها اللي بخفيها بالشكل ده، وابتدي بالابرة الخضراء بردك الف الخيط عليها واسحبه من تحت الغرزة. هيطلع معايا حلقة، الحلقة دي بسحب بيها من كل الحلقات الملفوفة عندي على الابرتين، بعد كده الف الخيط واخرج من الحلقة اللي طلعت لي على الابرة الخضراء زي ما احنا شايفين بالشكل ده. تاني اسحب الحلقة دي لفوق وادخل فيها الابرة التانية وارجع اضمها تاني، وابتدي الف 1 2 3 4 5 6. بالابرة الخضراء هدخل في الغرزة والف الخيط واسحب واخرج. الحلقة اللي طلعت لنا بعد الشغل بتاعي كده، وبسحبها من كل الحلقات الموجودة عندي على الابرتين والف الخيط واخرج، وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. طبعا بصوا، غرزة من الغرز الرائعة جدا، مميزة وجميلة جدا وشيك جدا، تعملي منها طواقي، تعملي منها بطانية، تعملي منها بلوزة، تعملي منها تدخليها في الأحذية في الجزء اللي فوق من الحذاء،
تعملي منها كوفيه، حاجات كتير جدا ممكن تشتغليها حتى كمان لو شال مستطيل، مميزه جدا وجميله. واحنا طبعا ايه سهلناها باستخدام ابرتين بشكل بسيط جدا. اتمنى يا رب ان الغرزه بتاعتي او الفكره بتاعتي النهارده تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو بقى تعملوا لي فضلا ليس امرا طبعا انكم تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.